بالله عليك تجي تشوف هذه الصورة هذه، واش متاكد شي هذا الانسان هذا بلي مظلوم على مستوى الاعلام في اوروبا وفي اسبانيا وعلى مستوى العالم؟ فيرمين لوبيز 20 مساهمة هدفيه لحد اللحظة هذه، اكثر لاعب عامل مساهمات هدفيه في خط الوسط في لاعبين في الدوريات الثلاثة الكبرى، الدوري الاسباني والانجليزي والايطالي. برونو فرنانديز وكذلك فيل فودين ونيكو باس واردا غولير اللي لعب 31 ماتش مساهم ب 14 مساهمة. زعما كما كنقولوا مظلوم اعلاميا، وفيه واحد الميزة اللي كيماركي وكيشوط وكيسدد من خارج منطقة الجزاء وكيسجل. فيرمين لوبيز واحد من افضل المواسم ديالو هذا الموسم هذا. تخيل معايا البارسا تنسبيو لتشيلسي ب 40 مليون الاورو، كنستندم على واحد الندمه ليا. وفعلا هو ما بغاش يخرج كما قال فليك اللي هو كيعيش وكيعشق البارسا، وفعلا هادشي اللي كنشوفو لحد اللحظة هذه. اللاعب مساهم ب 20 مساهمة لحد اللحظة هذه في الدوريات الثلاثة الكبرى. اما في اليونايتد ما كاينش شي لاعب مساهم اكثر من راشفورد حاليا في اليونايتد. تخيل معايا برونو 15، ومبومو اللي جاب فلوس كثيرة 9، وكونيا كذلك ب6، وسيسكو اللي كيعتبر صفقة مهاجم راس الحربة اللي جا من المانيا 6 ديال المساهمات. ولكن غنشوفوا راشفورد غادي يجبر 20 مساهمة مع البارسا لحد اللحظة هذه.